مرحبا في دروس الصباح، معكم محمد بياض. ان شاء الله غادي نشوفوا لو فون دو كوميرس. شابتر 4 لو فون دو كوميرس غنشوفوا اصل تجاري. دونك فوالا، كيسكو لو فون دو كوميرس؟ شنو هو لو فون دو كوميرس؟ D'après l'article 79 du Code de commerce, le fonds de commerce est un bien mobile incorporel, constitué par l'ensemble de biens mobiliers affectés à l'exercice d'une ou de plusieurs activités commerciales. Donc, c'est un très important. Le fonds de commerce, c'est un bien mobile incorporel. هو واحد المال منقول معنوي. Bien mobile incorporel. Donc, voilà. دونك الى قرينا الارتيكل بالعربيه غادي نلقاو الاصل التجاري مال منقول معنوي يشمل جميع الاموال المنقوله المخصصه لممارسه نشاط تجاري او عده انشطه تجاريه. دونك فوالا كلير. دونك هو واحد البيان موبل انكوربوري. وعندنا حتى الارتيكل 80 دي كود دو كوميرس، حتى هو كيعرف لينا الفون كوميرس. دونك فوالا، لو فون دو كوميرس comprend obligatoirement de la clientèle et l'achalandage. C'est très important. Il comprend aussi tous les autres biens nécessaires à l'exploitation des fonds. Donc, إلى قرينا الارتيكل بالعربية، يشمل الأصل التجاري وجوبا على زبناء والسمعة التجارية. يعني كيف ما كتلاحظوا لا كليونتيل إلى لاشالونداج. لاشالونداج اللي هما السمعة، ولا كليونتيل اللي هما لي كليون. دونك فوالا. ويشمل أيضا كل الأموال الأخرى الضرورية لاستغلال الأصل كالاسم التجاري والشعار والحق في الكراء والآتات التجاري والبضائع والمعدات والأدوات والبراءات الاختراع والرخص والعلامات الصنع والتجارة والخدمة والرسوم والنماذج الصناعية، وبصفة عامة كل حقوق الملكية الصناعية أو الأدبية أو الفنية الملحقة بالأصل. دونك فوالا كيف ما كتلاحظوا معايا، سي تري امبورطون. لو فون دو كوميرس لارتيكل 79 من مدونة التجارة كيقول لي هو واحد البيان موبل انكوربورال، واحد المال منقول معنوي. مي لارتيكل 80 دي كود كوميرس كيتكون ليا من السمعة، لاشالونداج اي لي كليون، لا كليونتيل. دونك فوالا. دونك دابا غادي نشوفوا هاد لي زيليمون كوربوريل دي فون كوميرس. غادي نشوفوا دوك لي زيليمون، دوك العناصر المادية، يعني ماتيريال ديال هاد الفون كوميرس. لو ماتيريال يعني le fonds de commerce كيتكون ليا le matériel comprend l'ensemble de l'outillage des fonds, le mobilier, les machines, véhicules, etc. servant à l'exploitation des fonds. Donc voilà, le matériel. donc voilà كما كتلاحظوا معايا l'outillage يعني داكشي الفون اللي شفتوني في الكونطابيليتي، لا قريتو في بلان كونطابل راه هو هذا. donc voilà هو داخل في لي زيموبيليزاسيون. donc voilà le mobilier, les machines, les véhicules، وحتى كل هذوك العناصر اللي كيتعلقوا ليا بالاكسبلواتاسيون ديال الفون كوميرس، بالنشاط ديال هاد الاصل التجاري. دونك فوالا كيتكون ليا من لي مارشانديز عادي اللي شفتو. دونك فوالا كونسيرنون ميم لا مارشانديز سي لاكيل بورت لو كوميرس كونسيديري. دونك فوالا هذوك لي مارشانديز اللي كتعرفوا، دوك البضائع والسلع. اي بيان دونك فوالا نوتي بيان، سي تري امبورطون بور هاد لي مارشانديز سي تري امبورطون. Les marchandises font partie du fonds de commerce bien que pour des raisons pratiques, elles sont exclues en cas de ralentissement des fonds. Donc voilà كيف ما كتلاحظوا هاد لي مارشانديز ملي دابا هاد الفون دو كوميرس راه ممكن نديروا ليه كاين واحد لي زوبيراسيون لي غولاتيف او فون دو كوميرس، يعني واحد العمليات اللي ممكن نديروها الفون دو كوميرس. ممكن نديروا ليه رالونتيسمون، ممكن نديروا ليه الفوند، ممكن نديروا ليه جيرونس ليبر، وممكن نديروا حتى apport en société. دونك فوالا دابا في الحاله ديال النانونتيسمون الرهن، ملي كنبغيو نرهنوا هاد الفون دو كوميرس دونك كنخرجوا منه هاد لي مارشانديز، ما كندخلوهمش فيه. علاش؟ حيت المارشانديز مثلا حنا كرينا لواحد البيرسون، كرينا الفون دو كوميرس والمارشانديز ديالو، دونك غادي يبيع المارشانديز. دونك فوالا حنا يعني ما عندهاش واحد كتكون عندها هاد المارشانديز، خاص تكون عندها واحد الايفالياسيون اللي هي ديستانكت، يعني واحد التقييم اللي كيكون مختلف كما كتشوفوا هنايا. دونك فوالا يعني باغ اكزومبل كيف ما قلت انا واحد بيرسون اكس عندي واحد الفون كوميرس وبغيت نراهنوا لواحد بيرسون ايغري. هذاك البيرسون ايغري غادي ياخذ من عندها الفون كوميرس في السلعه ديالو، دونك ديك السلعه غادي تباع
دونك ملي غادي يبيع خلصني راه يعني ما غاديش نعرفوا انا شحال دخل في ديك السلعه وبشحال باعها وبتاع. دونك هادشي علاش كان اليمينيو هاد لي مارشانديز ملي كنبغيو نديرو النانونتيسمون ديال الفون كوميرس. اي بيان سو فون نون كومبريز دون لي فونت. فوالا كيف ما قلت يعني حتى في الفونت راه ما كتكونش داخله دو فون. يعني مثلا الا بعتي الفون كوميرس راه خاصك تحيد منه تيليميني هاد لي مارشانديز. ماشي غادي تبيع الفون كوميرس بالمارشانديز ديالو، خاصك تبيع غير الفون كوميرس وتيليميني لي مارشانديز تخليهم. دونك فوالا دو فون ايزون ان ايفالياسيون ديستينكت. كيف ما قلت عندهم هاد لي مارشانديز كتكون عندهم واحد ليفالياسيون مختلفه او اوتر اليمون دي فون دو كوميرس بارابور مثلا لا كليونتيل. يعني راه باين واضح راه هو الاساس ديال الفون كوميرس. لاشارونداج حتى هو. وغادي نشوفوا دابا لي زيليمون انكوربوري حتى هما اللي تري امبورطون في الفون كوميرس. دابا عندي الماتيريال ولي ماشين. الماتيريال كيبقى علاش؟ حيت هو لونغ تيرم. باغ اكزومبل الماشين راه تبقى لونغ تيرم خدام فيها، ماشي غادي يبيعها هو ولا غادي يرهنها. دونك فوالا ماشي بحال لي مارشانديز. المارشانديز قادروا يتباعوا. دونك هادشي علاش كيكون عندهم واحد الايفالياسيون اللي كتكون ديستانت ما كيدخلوش في الفون كوميرس ملي كنبغيو نديرو ليه الرهن ديالو اولا البيع ديالو. دونك فوالا لي زيليمون انكوربوريل دي فون كوميرس. دابا شفنا لي زيليمون كوربوريل يعني دوك العناصر الماديه. دابا غادي نشوفو داك لي زيليمون انكوربوريل يعني اللي هما كيكونوا ايماتيريال يعني غير ماديه يعني معنويه. فوالا لا كليونتيل و لاشارونداج. لا كليونتيل و لاشارونداج سي ان تري امبورطون. دونك الفون كوميرس كيتكون لينا من لا كليونتيل و لاشارونداج. شنو لا كليونتيل؟ هما لي كليون. يعني باغ اكزومبل انا عندي واحد الفون كوميرس راه عندي واحد لي كليون اللي كيجيو عندي داك اللوكال اللي عارفين داك اللوكال. دونك فوالا كسب هذاك اللوكال عندي، كسب داك لي كليون. دونك ملي كسب دوك لي كليون ولا هو فون كوميرس. يعني سي تري امبورطون لا كليونتيل في الفون كوميرس. هو الفون كوميرس اساسا كيتباز على لا كليونتيل. لاشالونداج هما لي كليون دو باساج. كيفاش؟ دونك هي السمعه. لاشالونداج السمعه ديال داك الفون كوميرس ممكن نعرفوه نقولوا لاشالونداج يعني سيتادير هو واحد لا كاباسيتي دو فون كوميرس ا اتيري لي كليون دو باساج. يعني هاد لاشارونداج هي القدره ديال الفون كوميرس يجذب ليك هادوك لي كليون دو باساج. يعني لي كليون غير لي ديزيني يعني ماشي هما لي كليون اللي كيف ما كنقولوا حنا نقدروا نقولوا اونتر بارونتيز فيديل ديالك. لا هما واحد لي كليون مثلا باغ اكزومبل انا غير ديز حدا واحد المحل انا ماشي ود ديك البلاصه بالضبط. دونك فوالا ودز ومن خلال ديك السمعه ديال داك المحل عجبتني شي حاجه تما. دونك فوالا اتيريت. دونك فوالا تما غادي نقدر ناخذ شي حاجه. دابا كنتسمى هذاك كنتسمى انا داخل في لاشالوندا. دونك فوالا هو السمعه يعني لي كليون دو باساج هو لاشالوندا. فوالا لو droit au bail. C'est très important. Le droit au bail constitue un élément très important des fonds. يعني كيف ما شفنا الباي كوميرسيال. دونك فوالا droit au bail يعني الحق في الكراء يعني سي ان تري امبورطون في الفون كوميرس. داخل الفون كوميرس لو نون كوميرسيال اي لونسيان. يعني لو نون كوميرسيال اللي هو الاسم التجاري، الاسم ديال التجاري ديال داك الفون كوميرس. و لونسيان يعني هي لونسيان اللي هي الشعار يعني الشعار ديال داك الفون كوميرس. دونك كاين لو نون كوميرسيال اي لونسيان qui tente son distinct constituant quelque sorte le signe de ralliement de la clientèle et représente par conséquent un élément important des fonds. Donc كيف ما كتلاحظوا معايا يعني الاسم التجاري باغ اكزومبل ديال واحد الفون كوميرس والشعار سي تري امبورطون. باغ اكزومبل ناخذوا لا مارك لاكوست. لاكوست باغ اكزومبل هي مشهوره. دونك انت جيتي كريتي واحد لونتربريز باغ اكزومبل وجيتي درتي السميه ديالها لاكوست. يعني جيت دير لاكوست. لا هذيك لاكوست راه عندها حقوق يعني عندها واحد لي دغوا اللي كيحميوها واحد الحقوق اللي كيحميوها. يعني هي ممكن تباع هذيك يعني داك الاسم التجاري ممكن يتباع بالفلوس. دونك راه عنده قيمه. دونك هادشي علاش القانون كيحميه. دونك فوالا ما خاصش يكون يعني تمشي تنقلو من تما وتجي تحطو. لا قانونيا غتعاقب قانونيا وكاين هادشي في القانون. دونك فوالا وحتى الشعار ديال الدرابو ديال هذاك لاكوست هذاك التمساح. دونك هذاك لا كورديل حتى هو ما يمكنش ليك تهزو. دونك فوالا
tous droits de propriété industrielle littéraire ou artistique rattachés au fonds de commerce. Donc كل الحقوق الملكية والصناعية والأدبية والفنية المتعلقة بالفون de commerce. فهنا c'est un très important هي داخلة في les éléments incorporels du fonds de commerce. يعني كل الحقوق الملكية والصناعية ديال الفون de commerce وحتى الأدبية والفنية كتعلق بالفون de commerce. Par exemple brevet d'invention. يعني واحد البراءة اختراع. Donc voilà, c'est un très important حتى هي داخلة في الفون de commerce. ما يمكنش دير اللي هي داخله حتى في البلان كونطابل في لي زيموبيليزاسيون. عندنا حتى المارك دو فابريك كيف ما قلت باغ اكزومبل هذاك لاكورديل اللي كاين في لاكوست تا هو يمكنش تاخدو الديسان الموديل اندستريال. دونك فوالا شي موديل اندستريال حتى هو يمكنش دي ديسان ان فالور بروبر او فون كوميرس. هذا واحد القيمه خاصه في الفون كوميرس يعني كيميزو الفون كوميرس. دونك فوالا Notez bien, le fonds de commerce ne comprend pas. Donc, واحد الملاحظة مهمة، الفون de commerce ما كيدخلوش فيها هاد الحوايج اللي غادي نشوفو دابا. Les immeubles servant à l'exploitation des fonds. يعني بحال باغ اكزومبل هذاك الموبل راه ما كيدخلش فون de commerce. فوالا، وعندنا حتى لي كريونس اي لي ديت. لي كريونس ما كيدخلوش في الفون de commerce. ولي ديت حتى هما ما كيدخلوش في فون de commerce. Merci de votre attention. ما ننساش تابوني اللي مازال ما تابونيتي ودير لايك خلي شي كومونتير. شكرا للمشاهده.